السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. البارح وانا تنقلب في يوتيوب على les offres ديال les deux opérateurs انوي و اورانج، اللي بطبيعة الحال بين انهم des offres دايرينهم باش ينافسوا شركات ديال اتصالات المغرب في المجال ديال ال connexion internet المنزلية. المهم باش نعطيكم واحد المقدمة بسيطه، ما تنساوش ان الشركات بجوجهم في les offres ديالهم ديال الكابل ديال DSL راه باقين، اش غادي نقول لكم، بحال ils dépendent الاتصالات المغرب، لانهم اصلا تيشريو منها هي la ligne، وهذيك la ligne هي اللي تيخدموا بها. يعني نفس الشيء بحال راك خدام عند اتصالات المغرب، بحال تاخذ ال connexion ديالك من اتصالات المغرب. داكشي علاش نقدروا نقولوا انهم لجؤوا l'offre ديال، بالنسبة لاورانج l'offre ديال دار بوكس، وبالنسبة لانوي ايدار مع ايدار بوكس ودار بوكس ديو. دار بوكس ديو هي ديال سميتو ديال اورانج، وايدار هي ديال انوي. ملي تدخل اليوتيوب ولا تدخل سميتو شنو تتلقى؟ بصراحة سمحوا لي على هاد الكلمة هادي، تتلقى واحد الصيغة تتعاود ماشي شرح. يعني ملي تدخل تتبغي تقلب ما كاينش واحد الشرح وافي اللي يطمئن لك القلب ديالك ولا يبعدك على هذاك الشيء بمرة. Généralement الخلاصة اللي جمعتها انا من التقلاب ديالي هنا وهنا والسؤال وكل شيء، هي ان les deux offres شنو هما موديل شديتي وكبرتيه. يعني هي اصلا بحال تتشد modem 4G و routeur وتتلصقهم مع بعضياتهم وتتحط box، هادشي اللي كاين. هذا وتزيد في ال débit. يعني عارفين انه ال modem ال maximum ديالو في اورانج هي 20 جيجا، ال maximum ديالو في انوي هي 15. تتشدو تدير le routeur باش تخدم به لانه il est plus rapide. يعني راه ال débit ديال fibre optique تقريبا 100 جيجا ولا هذا، واخا راه كاين فرق بيناتهم. هذه من جهة، من جهة اخرى هذه ال description exacte. يعني ان هذاك الموديل راه موديل هو، يعني بحال هكا خصكم تشوفوا فيه نتوما، ما تشوفوش فيه connexion DSL اللي خصها تكون illimitée. راه ما خاصوش يكون illimité، راه عا موديل تتبرونشي. عالميا ال 4G ما تتكونش illimitée عالميا. يعني فين ما غدور فين ما غتقلب تتلقى l'offre ديال 4G في السعودية. هما دابا les opérateurs اللي تنشوفهم حنايا في الاشعارات، اي opérateur تتلقى ال STC ديال السعودية ولا مثلا فودافون ولا هذا، تدير لك واحد تدير لك pack. ها هو كاين اختلاف، تتكون القضية موسعه في بعض البلايص وتتكون مزيره بحال مثلا عندنا هنايا. النظرية ديال ان ال connexion internet ال débit ال haut débit تينقص ملي تتمشي لك ديك 50 جيجا، باقي مازال ما تيستيتهاش صراحة. ان شاء الله بحول الله غادي ندير لكم le test باش تعرفوا شنو هو الامكانيات اللي تقدروا ديروها بهذيك ال connexion ديال ايدار بوكس ولا دار ديو، يعني الروتور 4G في الدار. هذه من جهة. من جهة اخرى نقدر نقول لكم انه ماشي منافسه لاتصالات المغرب. يعني اتصالات المغرب باقي عندها كما تنقولوا حنايا الصبيب لا متناهي في ال norme الاولاني، في ال norme القديم ديال DSL، ودابا في ال fibre optique ديال 500 درهم اللي اللي تيبقى دائم حتى هوايا وتتخلص عليه داكشي اللي غتخلص عليه في الشهر 50 GB. المهم اللي بغيت نقول لكم هو انه ما غاديش نقدر نقول لكم انه ك streamers، حيت ك streamers صعيب عليكم انكم تخدموا بهاد les deux connexions الاولانيين اورانج و انوي، لانه ما تنساوش ان streaming راه هو بحالو بحال ال téléchargement، راه تدير download ديال l'image ديال الفيديو، تتصيفطها، تدير ال upload ديالها، ماشي تلعب اونلاين وشوف تشوف، فهمتي؟ كتشوف على حساب الا كانت عندك l'utilisation ديالك، الا كنتي مثلا غتلعب online pendant مثلا واحد ال nombre ديال 6 heures par jour، ما عرفتش واش غادي تصدق ولا ما تصدقش. هادشي كله غنحطوه en test صراحه، لان هذا ما غاديش يكون اول فيديو. صراحة من الضروري انه الشرح خص يكون par le test. هادشي اللي تنواخد عليه الناس. الناس مثلا تيجي واحد تيقول لك انظر الى فضيحه، اش من فضيحة؟ ودير ال test عباد الله. الناس ديال برا تيدير ال test، تيقلب، ماشي مثلا تيدير فضيحة، راه ماشي فنانة ولا شي سميتو شي، ماشي هيفا وهبي هادي، راه هما دايرين غوتور. et c'est vrai داروا واحد هادي تقوليبه، نتوما عارفين ان المغاربة قوالبيه، دار لك illimité، هي راه ماشي illimité، راه ما عمر كاتب تيكون illimité، ما عمرو في حياته ما غادي يكون illimité. واش انت غادي تجيب غوتور، غتجيب مثلا سميتو، غتجيب modem 4G، لان انت هما كشركات ديال الاتصالات الخدمة ك opérateur ماشي من المغرب جاية. الانترنت الصبيب ديال الانترنت تيجي من بلايص اخرين، عنده des normes اللي تتحكموا فيه. ال débit 3G، ال débit 4G ما تيكونش illimité، وإلا كان illimité تولي داخل في واحد ال norme اخرى، واحد ال norme ناقصه شوية. يعني بحال مثلا ملي تشوفوا نتوما موديل مثلا قديم ديال انوي باقي مازال تعطيك ال illimité، تتلقاو انه ثقيل. علاش؟ لانه ما تيبقاش خدام بواحد ال norme. هادشي غنشرحو لكم فيما بعد ان شاء الله بحول الله. المهم كخلاصه باش ما نطولش عليكم بزاف، les offres بجوجهم ديال انوي و اورانج راهم modem 4G. اول حاجة فيه اللي تقدر تكون زايدة على ال modem 4G العادي هي انه زايد شوية في ال pack. ثاني حاجة انه ويفي، يعني ما غاديش تحتاج غوتور باش تحطو. ثالث حاجة ال nombre ديال les utilisateurs تيكون كثير، لان ال borne تقريبا نقدروا نقولوا انها احسن من الغوتور عادي، يعني ما كاينش limitation ملي تيولي ال nombre ديال les utilisateurs تيولي بزاف. يعني هذه من واحد الناحية. هذاك ال routeur ك routeur راه مزيان، ك routeur 4G ال principe راه مزيان. اللي ناقص شنو هو؟ هو انه ماشي illimité، يعني streaming، فراجه في يوتيوب، شي فراجه في يوتيوب والله اعلم. داكشي علاش تنقول لكم ان شاء الله بحول الله غيكونوا des tests. انا les tests غادي غنديروهم في الاورانج بوكس. اورانج بوكس راكم عارفين راه غادي بحال الاخرى، راه هما ال même principe، وخير دليل هو انه 199 درهم هنا وهنا. ونفس ال principe الا تقادات connexion تتبقى مكونيكتي، راه هو تتبقى مكونيكتي بواحد la norme، techniquement راه norme. يعني ماشي هي الترجمة ديال ان connexion تتقال حتى لحد اش تتقال، حتى هادشي تا خصو يتحط en test. راه هادشي اللي خاصو يكون normalement، ماشي الانسان ما خاصوش يجي ويقول لك اشوف هاد الناس. ولا مثلا واحد الفيديو البارح تنشوف فيه تترجم لنا داكشي français، ترجموا لنا العربية. واش عندك الغوتور؟ لا ما عنديش. ما عندكش الغوتور، ما درتيش le test، ما درتي لنا حتى حاجة في الفيديو. لا لا لا، الله يجازيكم بخير. راه ملي تنكون انا يوتيوبر، ملي تنكون تندير فيديوهات تعليمية، راه تنخسر من عندي باش تنفيد الناس. هذا هو الهدف الاولاني اللي تيكون ليا. عاد من بعد ماشي تنقلب على الاستفادة، ماشي تنقلب على views مثلا، ولا تنقلب على فلوس، ولا تنتسنى ان ال viewers يقلبوا داك سميتو داك الفيديو يوتيوب، مع العلم انه ما فيش معلومات كافيه. الانسان تيبغي يقلب، تيبغي des détails. انا براسي ك utilisateur ما عارفش على هاد الشركات بجوجهم، هاد les détails عليهم، هاد les box شنو هو اللي زعما شنو هو اللي زايد فيهم، شنو هو اللي ناقص فيهم، ما عارفش هاد الشيء. وحاجه اخرى اللي عرفتها هي ان مثلا ملي تيكون مثلا شي test ديال شي حاجه، تنبغي نشوف داكشي en temps réel، تنبغي نشوفو en détail، فهمتوني؟ شنو نقول لكم، ك tech nerd تنبغي نشوف شي حاجه، تنبغي نشوف بحال مثلا في carte graphique circulation d'air كيفاش تتكون، شي حوايج بحال هكا. هادشي اللي normalement خاص الانسان يدير، هادشي اللي خاص الانسان ك youtubeur راه الواجب عليه اولا وقبل كل شيء، الا كان غيدير شي فيديو يقدم لك فيه شي حاجة يعطيك les détails. زعما هادشي في الشق ديال نقولوا حنايا الجد، نقولوا ديال الشق ديال شي حاجة اللي بغيتي انت تعرف فيها معلومات. هادشي اللي بغيت نقول لكم. المهم كما قلت لكم ما غاديش يكون هذا ان شاء الله بحول الله اول فيديو. ان شاء الله الا كتب الله غادي نشوف des tests اخرين، des tests واخا نضطر نديرهم انا ان شاء الله بحول الله. غادي نوريكم شنو كاين ال Orange Box، واش غتخدم مزيان في streaming، واش تخدم مزيان في المهم واش غتخدم مزيان في ال jeu online ولا لا، شحال تعرف غتاخذ ديك ال jeu online، واش غتنفعك ولا ما غتنفعكش en tant que youtubeur. هادشي اللي غادي نشوفو ان شاء الله بحول الله فيديوهات اخرين. المهم هاد الساعة سمحوا لي راه طولت عليكم، ونهاركم سعيد.